الوغ في وسط ياريس كروس بالطبيعه اول حاجه اللي نلاحظوها هي الراحه، مش من الكراسي مرتاحين برشا، اما من الموتوره توا هنا مود 100% الكتريك، دو كان كونفور كبير برشا، ما نسمعوا حتى حس. دايوغ الانرجي مونيتور هوني نشوفوا بالضبط اون طون ريال لا ديفيزيون دو الانرجي، كان نستعملوا الموتور اسانس ولا الكتريك وقداش نستهلكوا. توا دوك هنا مود 100% الكتريك، نشوفوا الانرجي منين جايه ولي باتري قاعدين يتشارجيو في نفس الوقت. سي لو برانسيب de Toyota, ce ne sont pas des voitures rechargeables كيما برشا des hybrides rechargeables. هوني تتشارجا وحدها الكهرباء توا موجودين في ساعة تحكينا أكثر قوة، دوك تعدينا جاي يعاون لو موتور ايسونس اون بلوس دو ليليكتريك، وهذه قوة تويوتا فريمون توا فوق ال 20 سنة من اللي بدات تخدم في لي فييكول هيبريد. اللي سي لا سينرجي دي رو اي دو فريناج اللي تشارجي نوتر باتري. دوك نربحوا ديجا en énergie, en électricité. ما عندناش علاش نشارجيو كهربتنا ونربحوا في الوقت زاده، بيسكو ما نقدروش نشارجيوها وحدنا، تتشارجا اوتوماتيكمون. عندنا فريمون لو ميور دي دو موند، l'énergie essence et l'énergie électrique très facilement. avec اللي خلى تويوتا leader des motorisations hybrides. D'ailleurs, modèle Namosh, leader كان في les motorisations, ربح beaucoup de récompenses et de distinctions à l'international World Urban Car décerné par les World Car Awards في 2022. زاد ربح le titre de SUV urbain de l'année في فرنسا. بالنسبه للداخليني انا عجبني برشا. تويوتا سنستنا ديما بخدمه نظيفه كوريكت، اما ان بو كلاسيك. هوني بعدنا شويه عندنا دو ستيل ديجا في الفورمه في بوزيسيون نتاع لي زايراتور دير ولا نتاع البلانش دو بور. هوني وملونه نلقاو دو نوار اللوطه والفوق هذا اللون ان بو غريج اللي يزيد يفتح الانتيريور نتاعنا، يعطي دي زوند بوزيتيف. عندنا هوني ان غراند ايكران 7 بوز بفلس على اليمين وعلى اليسار، ان ايكران tactile تحت منه ان رانجمون لي زايراتور دير قبل ومن بعد نلقاو ان رانجمون كبير. الكليماتيزاسيون الكومبيني نتاع الكليماتيزاسيون الكترونيك افيك دو نوار لاكي مزيان برشا جوده باهيه. وتحت منه نلقاو لي سياج شوفون، الفلس نتاع لي سياج شوفون اي ان بور يو اس بي. دونك سي دي كونسول سنترال فريمون ا ايتاج. عندنا هوني لا بوات دو فيتيس وتحت منها نلقاو لو سيليكتور دي مود دو كوندويت. عندنا مود ايكونوميك ولا مود سبور باور. عندنا لو اس بي وليفي مود. هذا ليفي مود كان ننزلوا عليه نتعديو مود فول الكتريك 100%، كهربتنا تتسكن اون الكتريك. ودايوغ نجموا نسوقوها يوميا من غير ما نستهلكوا حتى قطره ايسونس. كان نقعدوا باغ اكزومبل في وسط البلاد ما نفوتوش سرعه تاع 50 كيلومتر في الساعه، نجموا نسوقوا كان اون الكتريك. حتى من الكراسي مزيانين ياسر بالجلد والقماش هوني افيك ان تري بو ديسان. دوك نحسوا لي فريمون تويوتا متحسنوا برشا بالنسبه للداخلاني نتاع كراب. سي اون فواتور بيان اوبسيوني. دوك عندنا قدام السير ايكران كبير ديجيتال افيك دي كونتور ا ايغوي زاده كلاسيك في الايكران. عندنا لي دوني الكل نتاع لورديناتور دو بور، ونشوفوا زاده كيما هوني les différents modes de conduite et l'énergie زاده les différents flux d'énergie منين جايين من l'essence ولا l'électrique. On a le démarrage sans clé, la clé intelligente, l'affichage tête haute très pratique. On est le chargeur à induction زاده, le caissier à réglage électrique pour les lombaires. حتى من التالي زاده نلقاو راحتنا. عندنا فضاء نشوفوا كبر كهربتنا بارابور الجباري نتاعها، فما فضاء نلقاو زاده ان اكودوار سنترال افيك بورت كوبلي، وزاده من التالي ترفع مليح. ونعملوا اون تيت بارونتيز مادام حكينا على البلايص التيلانين. عندنا ان كوفر زاده يرفع مليح تقريبا 400 لتر وبور ان ماكسيموم دو فوليوم. موجوده هوني لا بلاج دو لا مال تري براتيك، نجموا نتويها بسهوله باش نرفعوا دوكا فوليوم دو شارجمون. ترجع دونك في بلاصتها هوني. حاجه نادره دوك اي تري براتيك كيما الفيرموتور دو هايون الكتريك. عندنا زاده لوفيرتور مان ليبر، جوست نعديو ساقنا والكوفر يتسكر. موديلنا دونك شباب، اما كيما فهمتوا قوته موجوده هوني. لو غران سافوار فير دو تويوتا، لا موتوريزاسيون هيبريد بيونير اي ليدر مونديال كيما حكيت لكم. نحكيو شويه اون ديتاي لي كاركتيرستيك تكنيك نتاع موتورنا. عندنا ان موتور اسونس، ان بلوك 1 لتر 5 اللي عنده 92 زيله، وزيد معاه دونك ان بلوك الكتريك اللي عنده 80 زيله. اما الكل في الكل عندنا 116 زيله خاطر ما يخدموش زوز اون ميم طون ا 100% في نفس الوقت.
اما النتيجه عندنا فريمون دو بونز اكسيليراسيون بفضل لا بارتي الكتريك اللي تعطي ان ميني بوست دونك يزازي بالمرتاح بور دو بونز اكسيليراسيون ولا بور دو ديباسمون. وبالطبيعه الافونتاج الكبير نتاع كهربتنا هو الاستهلاك، نجمو نتيحو اقل من 4 لترات لل 100 كيلومتر en consommation moyenne كي عندنا une conduite urbaine et extra urbaine حاجه باهيه ياسر، والبواطه باهيه زاده مرتاحه ياسر. on a une boîte à variation continue هي CVT اللي عندها 6 فيتيسات بالطبيعه une boîte automatique. Voilà pour ce très beau Yaris Cross, on a un très beau design, une motorisation unique hybride Toyota non rechargeable, تتشارجا وحدها. نلقاو دونك بوكو دوبسيون، كان نتوما زاده تحبوا تزيدوا تكتشفوها تنجموا تشوفوها في لي شوروم BSB تويوتا. كرهبتنا غارونتي 3 سنين pour cette voiture innovante هوني في سوق التونسية. مازالوا كي يبداو يجيو يوصلوا لي زيبريد الكتريك يحافظوا على البيئة، وفي نفس الوقت عندنا دي موتوريزاسيون ايكونوميك avec des puissances très correctes très convenables ناجحين برشا في اوروبا وفي العالم اجمع. وبداو دونك يوصلوا قوة لتونس هوني لبلادنا. انا نعطيكم موعد الجمعة الجاية نفس الوقت نفس القناة pour de nouveaux essais. Salut.